بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. يخبر سبحانه وتعالى في سياق هذه السورة، سورة العنكبوت، وقد مضى أنها سورة الرابط بينها كلها موضوعها هو الفتنة والابتلاء واختبار الله تبارك وتعالى يعني عباده المؤمنين وابتلاءهم بدءا بالأنبياء وأتباع الأنبياء بالدعوة إلى الله تبارك وتعالى. ابتليهم الله تبارك وتعالى بهؤلاء المجرمين من الأقوام كما قال جل وعلا: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. ولوطا ابن أخي إبراهيم اللي آمن له وخرج مع إبراهيم عليه السلام إلى الأرض المقدسة الأرض المباركة، ثم إن الله تبارك وتعالى أرسله إلى قرى إلى أهالي قرى وادي الأردن فيما يسمى بسدوم وعمورة ليدعوهم إلى الله تبارك وتعالى. مكان غور الأردن في مكان البحر الميت وما حوله. ولوطا إذ قال لقومه هؤلاء الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى إليهم في غور الأردن قال لهم إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم بالتأكيد الفاحشة إتيان الذكور كما في قول الله عز وجل عن لوط لقومه أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. وسميت الفاحشة لأنه الفاحش هو الغليظ، فهذه غليظة في القبح، أن قباحتها أمر فظيع غليظ. إنكم لتأتون الفاحشة، ولا تكاد تطلق الفاحشة إلا ويراد بها هذا فاحشة الزنا أو فاحشة هذا الفعل إتيان الذكور وهو أفحش الفحش. إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، فهم أول من انحرفوا إلى هذا الفعل الخبيث وأول من ابتدعوها وانتشرت في أوساطهم. من أحد من العالمين من الناس أجمعين من الأمم التي سبقت كلها ما عرفت هذه الفاحشة إلا في هؤلاء الأخباث. أئنكم لتأتون الرجال، أئنكم بالتأكيد لتأتون الرجال، سؤال يراد به الاستفضاع والاستنكار والاحتقار لهذا الأمر الفظيع الذي يفعلونه. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل. تقطعون السبيل الطرق، يقطعونها، يجلسون على الطرق الاستيلاء والقبض على هؤلاء الناس المارين يفعلوا بهم الفاحشة أو يسلبوهم كذلك أموالهم. وكان سلب الأعراض عندهم هو منتهى آمالهم. وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر، فظاعة.
في ناديكم. النادي هو ما يتنادى إليه القوم ليجلسوا فيه ليتشاوروا فيه، هو مكان يعني سمرهم وحديثهم، فيأتون فيه المنكر، يعني أنهم يفعلون هذا الفعل الخبيث الفاحش في أنديتهم، يعني وأمام بعضهم بعض، لا يستحون من هذا الأمر ولا يقبح في نظرهم. وتأتون في ناديكم المنكر. فانظر مقالة لوط لهم بهذا الاستقباح والاستعظام لهذا الأمر، وأنهم انحرفوا عن جادة الرب وعن الصراط السوي المستقيم. قال جل وعلا: فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. فما كان جواب قومه، لم يكن لهم جواب يجيبون به رسولهم إلا هذا الخبث وهذا التحدي، وأنهم مستعدون للقاء عذاب الله. ائتنا بعذاب الله، هات عذاب الله إن كنت من الصادقين، إن كنت من الصادقين فيما تدعونا إليه من أنك رسول الله، وأن فعلنا هذا خبيث، وأن فأتنا بعذاب الله. فبدلا من أن يعني يدعو بالهداية وبالتوفيق وأنهم يوفقوا للخير إن كان هذا هو الحق وهو الصدق، لكنهم دعوا على أنفسهم وتحدوا رسولهم وزعموا أنه كاذب فيما يدعيه، وتحدوه وقالوا: هات العذاب إن كان يعني كما تقول. قال: رب انصرني على القوم المفسدين. قال أي لوط عليه السلام: رب انصرني على القوم المفسدين. قفلوا طريق الهداية على أنفسهم وتحدوا الرسول، وقالوا: إن كنت صادقا فيما تدعي فهات العذاب. فعند ذلك دعا ربه سبحانه وتعالى وقال: رب انصرني على القوم المفسدين. طلب نصر الله تبارك وتعالى، وهو أن يجعله غالبا على هؤلاء القوم المفسدين في الأرض، وهذا من أعظم الفساد، انحراف عن جادة الحق إلى يعني هذا الفعل الشائن الخبيث. قال جل وعلا: ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. ولما يعني انظر كيف نصره الله تبارك وتعالى، فإن الله أرسل له مجموعة 3 من الملائكة، جبريل قيل وميكائيل وإسرافيل، ليدمر الله تبارك وتعالى عليه. وفي أثناء يعني نزولهم لهذه المهمة ما أمرهم الله تبارك وتعالى أن يمروا على إبراهيم وأن يخبروه بأن الله تبارك وتعالى سيرزقه ولد من زوجته سارة. مروا عليه وجاءوه في صورة رجال، ولأن الأنبياء لا يعلمون الغيب، فإن إبراهيم عليه السلام لما نزل به هؤلاء الرجال حسبهم أضيافا من البشر، فذهب كما قال تبارك وتعالى: فما لبث أن جاء بعجل سمين حنيذ، يعني مشوي على الرضف، وقربه إليهم وقال: ألا تأكلون، كرما منه لأضيافه حتى الذين لم يعرف من أين هم. ولكنهم لما قدم لهم يعني ضيافتهم ودعاهم إلى الطعام، وجد أنهم يعني إذا مدوا إيدهم للطعام لا تصل الطعام إلى يعني أفواههم، فنكرهم وأوجس منهم خيفة. وعند ذلك قالوا له: لا تخف ولا تحزن. أخبروه بعد ذلك بوجهتهم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا، لما قال لهم بعد ذلك: فما خطبكم؟ لما قالوا: نحن رسول الله تبارك وتعالى، نحن ملائكة، نحن لا نأكل. وعرف حقيقتهم بعد ذلك وأنهم جاءوه بهذه الصورة على هذا النحو. قال: فما خطبكم أيها المرسلون؟ وين أنتم رايحين؟ فقالوا له: إنا مهلكو أهل هذه القرية. قد أرسلنا الله تبارك وتعالى لإهلاك هذه القرى اللي هي قرى لوط. إبراهيم كان في الخليل في فلسطين في الشام، والقرى هذه في وادي الأردن. فقالوا: إنا مهلكو أهل هذه القرية، وأشاروا هنا بالقريب لأنها قريبة من الموضع الذي هم فيه. إن أهلها كانوا ظالمين، إن أهلها أهل هذه القرية كانوا ظالمين لأنفسهم بكفرهم بالله تبارك وتعالى وبأفعالهم الخبيثة التي يفعلون. فقال لهم إبراهيم مناشدا، قال: إن فيها لوطا، هو رسول الله،
قال إن فيها لوطا كيف تهلكونها وفيها يعني رسول الله تبارك وتعالى لوط. قالوا نحن أعلم بمن فيها. قالوا نحن أعلم أي منك بمن فيها، وذلك أنهم ملائكة الرب تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى عندما يرسلهم لا شك أنه قد أعلمهم من فيها، من الذي يعني سينجى ومن الذي سيهلك بالتفصيل. قالوا نحن أعلم بمن فيها، ثم أخبروه به، قالوا لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. فسننجي لوط وأهله، وذلك بأنهم يأمرونهم بأن يخرجوا من القرية قبل أن يعني يطبقوا بها أو يرفعوها وينكسوها على رؤوس يعني ساكنيها. وقد أمر لوط بأنه أن يأخذ أهله معه الذين آمنوا وهما ابنتاه، وأن يترك امرأته ولا يأخذها، وأنه مصيبها ما أصابه. قالوا فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابه. إن موعدهم الصبح ليس الصبح بقريب لما جاءوا لوط. قال فإبراهيم قال لهم إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم من فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين، فأخبروه بمن الذي سينجو ومن الذي سيهلك مع الهالكين. ثم قال جل وعلا ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم، وهذا من العجب. رسل الله تبارك وتعالى ملائكته جاءوا، والذين جاءوا بإنقاذ لوط وإنقاذ أهله واستجابة لدعوى لوط إلى الله تبارك وتعالى رب انصرني على القوم المفسدين، لكن قال جل وعلا سيء بهم، وذلك أنه لا يعلمهم. جاءوا في صورة بشر جميل حسن الصورة، وعند ذلك ساءه هذا الأمر وعلم أن هذا أمر عصيب جدا لما يعلم من خبث قومه ومن دناءتهم وحقارتهم، وأنهم ينتظرون كل مار بقريتهم ليعتدوا عليه ويسلبوه عرضه ويعني يفعلوا الفاحشة فيه فيقطعوا السبيل. فلذلك سيء بهم. هذا من أعظم الأدلة على أن الأنبياء لا يعلمون الغيب. فإبراهيم ما يعلم الغيب. إبراهيم لو علم الغيب لعلم أن هؤلاء أنبياء الله تبارك وتعالى وأنهم ليسوا رسل. وكذلك لوط جاءوه بهذه الصورة، الملائكة الذين عندهم نصر لوط والفرج، الذين جاءوا الفرج، لكنه لم يكن يعلم هذا، لذلك سيء بهم لما رآهم يعني على منظرهم الذي جاءوا به. قال جل وعلا وضاق بهم ذرعا. ضاق بهم ذرعا، يعني الذرع هو مأخوذ من الذراع ويؤخذ من الخطو. الإنسان إذا خطأ يعني أقول ذرعت يعني الأرض مشيا، وهذا فعل الذي فعله إبراهيم فعل يعني فعل لوط عليه السلام، فعل المتحير المهموم الذي نزل به أمر كرب، فإنه يقوم يدخل ويخرج ويسير يذرع المكان بالجيئة والذهاب، يفكر في أمر وفي مخرج مما هو فيه. وضاق بهم ذرعا، ضاق عليه الأمر وأصبحت نفسه في ضيق شديد، وبدأ يعني يدخل ويخرج ويفكر في هذا الأمر الذي وقع. ثم كان بعد ذلك لما يعني كان من المناقشات طويلة، وبعد ذلك أخبروه يعني بوجهتهم فقالوا له لا تخف ولا تحزن. لا تخف من أمر مستقبل أي شيء، ولا تحزن على أمر سابق. إنا منجوك وأهلك، إنا رسول الله هؤلاء منجوك أنت وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إلا امرأتك حكم الله تبارك وتعالى فيها أنها كانت كافرة وكانت موافقة على يعني قومها على فعلهم الخبيث، هذا كانت من الغابرين المتروكين، يعني ممن سنتركها مع يعني هؤلاء القوم فتهلك مع من يهلك.
ثم أخبروه بما سيصنعونه بهم، قالوا إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجز عذاب من السماء. هذا العذاب في صورة حجار، يعني أصابت كل منهم فقتلته ودمرت. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، بسبب فسقهم، خروجهم عن جادة الحق، عن سنن الفطرة، عن طريق الرب تبارك وتعالى، عن صراطه المستقيم إلى هذا الطريق الخبيث الأعوج الذي ساروا فيه من الكفر بالله تبارك وتعالى وإتيان هذه الفواحش. ثم قال جل وعلا: ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. ولقد تركنا منها، من هذه القرية، آية، علامة بينة ظاهرة، تنظر وتحس وتشم، فهي واقعة تحت الحس، وهي هذا البحر الذي يسمونه بالبحر الميت. هذه آثار العذاب، المطر الخبيث الذي أسقطه الله تبارك وتعالى عليه. قال جل وعلا: وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. مطر لا يماثله أي ماء في الأرض كلها، فإن ماء المطر حياة. ماء المطر الذي ينزله الله تبارك وتعالى من السماء حياة، يحيي الأرض ويحيي النفوس ويشرقها ويسقي الزرع ويسقي الأناسي، هذا كله حياة. ولكن هذا المطر كله موت. هذا مطر هو نفسه ميت، فإنه لا يعيش فيه شيء ولا يحيا فيه أي حياة، ويهلك الزرع الذي نزل عليه. مطر خبيث، ويظل على هذا الوضع من ذلك الوقت وإلى يومنا وإلى يوم القيامة، وهو على هذا النحو، لا تنبت فيه أي ولا تحيا فيه أي خلية حية، لا تبقى فيه، ولا يحيا فيه أي نوع من الحياة النباتية أو الحياة الحيوانية. مطر خبيث، فساء مطر المنذرين. الله جعل هذه آية، قال: ولقد تركنا منها آية بينة ظاهرة واضحة، لكن لقوم يعقلون، لقوم عندهم عقول. أما من لا يعقل فإنه يرى هذه الآية ولا يتعظ ولا يعتبر. الآن هذه الآية باقية، والناس تمر عليها منذ آلاف السنين، ويرونها ويشاهدونها ويعلمون أنها نازلة، هذه عذاب من الله تبارك وتعالى ورجز على قوم كانوا هنا موجودين قائمين يصنعون الفاحشة ويفعلون المنكرات، وأن الله عاقبهم بهذه العقوبة. ولكن من يتعظ ومن يعتبر ومن يخاف أن يصيبه مثل ما أصاب القوم، هذا من له عقل، ولكن قليل من يعقل، قليل من يعقل. وإلى يومنا هذا بالعدية هذا المطر الخبيث يجعله بعض الناس مكان للراحة والاستجمام والاستشفاء، وأنه يستشفي بطينه وبمائه وبما يؤخذ فيه من معادن، والحال أن كله خبيث. هذا مكان عقوبة من الله تبارك وتعالى، ولا يمكن أن يجعل الله تبارك وتعالى في مثل هذا شفاء من مرض، بل هذا هو بذاته مرض. لكن يعني العقول لا، هؤلاء القوم لا عقل لهم. وهذا نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه عندما مر على حجر ثمود، والمكان الذي نزل فيه عذاب الله تبارك وتعالى وصاح فيه الملك الصيحة في القوم، قال: لا تدخلوا على هؤلاء القوم المعذبين إلا أن تكونوا باكين أو متباكين. ونهاهم أن يستخدموا ويشربوا من أي مكان من المياه في هذا المكان الذي عذب قومه، وقال لهم بس بئر الناقة فقط، البئر الذي كانت تشرب منه الناقة، هذا الذي استثناه الله تبارك وتعالى من العذاب، فأمرهم أن يشربوا فقط، وأن يسقوا دوابهم ويعجنوا عجينهم من بئر الناقة فقط، وأما ما سوى ذلك فلا يأخذوا أي ماء من يعني ماء ثمود. ولكن هؤلاء الذين لا يعقلون يرون هذه العقوبة، يرون هذا البحر الميت، ولكنهم يعكفون عليه ويظنون أنه يمكن أن يستشفى بما جعله الله تبارك وتعالى عقوبة على قوم. ولقد تركنا منها آية بينة لكن لقوم يعقلون.
ثم ذكر الله تبارك وتعالى، هذه صفحة، ذكر الله تبارك وتعالى صفحة أخرى وابتلاء آخر مما ابتلى الله تبارك وتعالى به أنبياءه ورسله، والاختبار الذي اختبرهم سبحانه وتعالى به. قال إلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإلى مدين وهي كذلك في الأردن قريبة من هذا المكان أخاهم، يعني أرسل الله تبارك وتعالى إلى مدين أخاهم شعيبا ابن القبيلة، ابنهم شعيب النبي الرسول. فقال يا قوم، ناداهم يا قومي اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر، اعبدوا الله تبارك وتعالى وارجوا اليوم الآخر ليكن رجاؤكم وطمعكم ومؤملكم في اليوم الآخر، هذا الذي فيه ثواب الله تبارك وتعالى وجنته. ولا تعثوا في الأرض مفسدين، عثى بمعنى أفسد، خرج للإفساد. ولا تعثوا في الأرض يعني لا تسيروا في الأرض حال كونكم مفسدين. وكانت أنواع الفساد الكثيرة التي يفعلونها من الشرك بالله تبارك وتعالى، من تطفيف الكيل والميزان، من بخس الناس أشياءهم، أمور كثيرة من الفساد كانوا يصنعونها فنهاهم عنها. قال ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال جل وعلا فكذبوه، نفس الأمر، فأخذتهم الرجفة. لما كذبوا أخذتهم الرجفة الزلزلة الشديدة، رجف الله تبارك زلزل الله تبارك وتعالى الأرض التي هم عليها، فأصبحوا في دارهم جاثمين. فأصبحوا بعد هذه الرجفة في دارهم التي هم فيها جاثمين. الجاثم هو الساقط يعني بجثمانه على الأرض، جاثم لا حركة به. فأصبحوا في دارهم جاثمين. فهذا كذلك صورة من أخذ الله تبارك وتعالى للظالمين. ثم قال جل وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنه، يعني أنه كذلك عاد وثمود كانوا من المكذبين لرسلهم. فعاد في الأحقاف، فيما يسمى الآن صحراء الأحقاف في الربع الخالي جنوب الجزيرة، أرسل الله تبارك وتعالى فيهم ولهم نبيهم هود عليه السلام دعاهم وكذبوه. وثمود في شمال الجزيرة في الحجر في أرض الحجاز كذلك أرسل الله تبارك وتعالى لهم نبيهم صالح عليه السلام. قال جل وعلا وقد تبين لكم من مساكنهم، هذا خطاب للمخاطبين بهذا القرآن. تبين لكم، ظهر لكم من مساكنهم الباقية الآن، الباقية مساكنهم الباقية لهم. قال جل وعلا وزين لهم الشيطان أعمالهم. زين لهم الشيطان أعمالهم، حسن الشيطان وجمل الشيطان أعمالهم الوقعة الخبيثة من الشرك والكفر وما يصنعونه في نظرهم، فرأوا أن ما يعملونه هو الحسن. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل، صدهم منعهم عن السبيل الصحيح، الطريق المستقيم، طريق الله تبارك وتعالى. وكانوا مستبصرين أهل بصيرة نظر، لكنه للأسف محصور في الدنيا. كانوا أهل بصيرة دنيوية. فعاد أمة قوية شديدة البناء كثيرة العمران، كما قال لهم رسول أتبنون بكل ريع آية تعبثون تتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قوم كانوا أهل بصيرة وحذق في الدنيا وبناء ومصانع. وكذلك قوم صالح كانوا ناس كذلك أهل دنيا وأهل بصر فيها وأهل زراعة وأهل فن. تتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. انظر هذه الأمة التي تحسن الزراعة على هذا النحو وتحسن نحت الصخر وبناء البيوت الواسعة الفارهة في داخل يعني الجبل وتجملها بصنوف الزينة والجمال. أمة مستبصرة عالمة بشؤون الدنيا. فقد كان هؤلاء عاد وثمود من الأمم والقبائل العليمة بشؤون الدنيا والمستبصرة فيها، ومع هذا الشيطان جمل لهم أعمالهم الخبيثة من الشرك والكفر والفساد الذي كانوا فيه وصدهم عن سبيل الله تبارك وتعالى وعن أن يجيبوا دعوة الرسل. آيات عظيمة،
آيات عظيمة. انظر، هذه آيات عظيمة في هذه السورة، سورة يعني الفتنة والابتلاء. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. ثم قال جل وعلا وقارون وفرعون وهامان. هذا الثلاثة الكبار في قوم فرعون. قارون وهو قد كان من قوم موسى من بني إسرائيل، ولكنه حاذق ماهر في جمع الأموال، جمع مالا عظيما. الله يقول وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. مجموعة كبيرة من الرجال لا يستطيعون حمل مفاتيح الكنوز عنده، فما بالك بما تحويه هذه الكنوز. وفرعون ملك مصر في وقته، وهامان وزيره. هامان وزيره وزير فرعون. قال جل وعلا ولقد جاءهم موسى بالبينات. هؤلاء الثلاثة جاءهم موسى بالبينات، هؤلاء رؤساء القوم ومقدميهم، موسى النبي الرسول صلوات الله وسلامه عليه، بالبينات، الآيات الدلالات الواضحات على ما يدعوهم إليه من الإيمان بالله تبارك وتعالى، وأنه الرب الإله الذي لا إله إلا هو جل وعلا، وأن كل ما يعبد من دونه فباطل. قال جل وعلا فاستكبروا في الأرض. استكبروا، طلبوا العلو والكبر في الأرض، أرض مصر. قال جل وعلا وما كانوا سابقين. يعني استكبارهم في الأرض، فإن استكبارهم لا يكون على الله تبارك وتعالى. وما كانوا سابقين لله، لا يسبقونه يعني لا يغلبونه، مهما كانوا من التمكن والقوة وما أعطاهم الله تبارك وتعالى من الكنوز والأموال والصناعات العظيمة والجيوش المجيشة وعدة الحرب وآلتها والفن في الزراعة والصناعة، كل هذا يعني الذي جعلهم يتكبرون في الأرض، لكنهم ما كانوا ليسبقوا الله تبارك وتعالى وما كانوا سابقين. قال جل وعلا فكلا أخذنا بذنبه. فكلا من كل ما ذكر من هؤلاء، عاد وثمود وقارون وفرعون وهامان، كلا من هؤلاء أخذنا بذنبه. الأخذ الإهلاك، بذنبه بسبب ذنبه، يعني بسبب ذنبه أخذه الله تبارك وتعالى فأهلكه. فمنهم من أرسلنا عليه حاصبة، لهم معاد، أرسل الله تبارك وتعالى عليهم الريح العقيم حصبتهم وأهلكتهم في مكانهم. ومنهم من أخذته الصيحة وهم ثمود، فإن الله تبارك وتعالى أرسل لهم ملك صح فيهم صيحة واحدة، كما قال جل وعلا إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم محتضر. الهشيم النبات المجموع المهشم المحتضر الذي يوضع في الحظيرة، فإذا مر عليه سنة يتفتت ويتهرى. فوصف الله تبارك وتعالى أجسادهم عندما يعني أصابها هذه الصعقة من صرخة الملك فيهم بأنها مثل تهرت، يعني تهرت أجسامهم وتحطمت كما يتحطم الهشيم. ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض. خسف به الأرض، سقطت به الأرض، وهو قارون. وجاء هنا السلسلة على سلسلة الذكر. ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا، هو فرعون وهامان. فرعون رأس القوم وهامان، فهؤلاء أغرقهم الله تبارك وتعالى، أغرقهم في اليم، كان هذا آخر المطاف. قال جل وعلا وما كان الله ليظلمهم. ما كان الله ليظلمهم يعني أن يأخذهم الله تبارك وتعالى بذنوبهم وأن يعاقبهم هذه العقوبات بظلم، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ولكن كانت هذه الأمم والشعوب والأفراد الذين أخذهم الله تبارك وتعالى على هذا النحو أنفسهم يظلمون أنفسهم. وهنا أنفسهم قدم على يظلمون تقديم المعمول هنا على العامل اللي بين الحصر، يعني أن كل ظلمهم وقع على أنفسهم. ما يمكن أن يظلم الله تبارك وتعالى، الله لا يظلمهم سبحانه وتعالى. ظلموا أنفسهم بكفرهم بعنادهم، فوقع كل يعني النتيجة وقعت عليهم. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون إذ حرموا أنفسهم من الهداية والنور والصراط المستقيم، فحرموا أنفسهم الجنة وأدخلوا أنفسهم في هذا الهلاك. فبسبب يعني ظلم لأنفسهم أخذهم الله تبارك وتعالى. نقف هنا ونكمل إن شاء الله
في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.